طبعا من احلى المناظر واجملها من تقعد يم الدجاجات وهن ياكلن. تشوف هاي تاكل مثلا، تشوف هاي تتعارك، تشوف هاي تدافع. يعني منظر راقي. اللي ما يعرفونه واللي مثلا يقلدون على هذا المنظر، واللي يقول مثلا انت او هيك دجاج وما ادري ايش، انت روح اهتم مثل بسياراتك بعماراتك. احنا هاي هوايتنا، هذا اللي نحبه احنا. مال انت ما تحبه هاي مشكلتك مو مشكلتي. زين.